شركة نسر الشرقي للماكينات التعبئة والتغليف تقدم لكم الماكينة الذكية لتعبئة لبان الفواكه بطريقة نصف اوتوماتيك. ماكينة بتشتغل من خلال التلقيم اليدوي، بمعنى أول ما الحساس اللي هنا ده بيقرا أي جسم بيبتدي المكنة تسحب كيس وتلحمه. هنبتدي دلوقتي نقوم بالتجربة. هنحط قطعتين طبعا سرعة الماكينة بتتوقف على سرعة العامل اللي شغال على الماكينة. زي ما احنا شايفين الماكينة سهلة بسيطة الاستخدام، تصلح للمشاريع المنزلية، متاخدش مكان، حجمها صغير. نيجي لشرح التحكم في الماكينة. عندي ده زرار الباور اون واوف، وعندي العدادين دول، ده عداد الحرارة، والعداد ده اللي باظت منه طول الكيس. الزرار ده اللي بيسحب الرول، والزرار ده اللي بيقفل الفكوك لحظي بالشكل ده. عندي الدراع ده او اليد دي اللي بتقفل بكر سحب الرول على طرفين الكيس. الماكينة بتعبي جميع انواع المنتجات الصلبة وجميع انواع الحبوب. نظام التلقيم اليدوي، بعبي اي عدد انا عايزه. ده الرول اللي احنا بنستخدمه على الماكينة من السلوفان الشفاف. ماكينة ذكية لتعبئة لبان الفواكه نصف اوتوماتيك، مقدمة لكم من شركة نسر الشرقي لماكينات التعبئة والتغليف، فرع مدينة نصر، تحت إدارة وإشراف المهندس أحمد حسن، مدير فرع مدينة نصر. شرح حسن مصطفى.